الباك فاير دي ظهرتي باك فاير وانا عطري بس هتطلعش كده ومعانا هم الناس يا نجم العربية دي كانت بتطلع النار من غير باك فاير سيبك انت كنت بأخر كهربا وده ومتفرج اه يا حاجة كنت بتتفرج اللي بيحصل ايه لا والله انت متاخر كهربا يلا يا ولد اوداك وسع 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 نلفى النهارده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه حبيبي شفتوا؟